الحمد لله سيدنا الملك الله ينصرو اعطاهم العصير في كاس كبير وقال لهم من الاخر ديروا عقلكم، الشعب محتاج لواحد الناس يوقف معاه، اذا خصكم توقفوا معاه. يا ايها الناس، يا ايها الوزراء، يا ايها البرلمانيون، تفاهموا مع هاد الناس. راه الشعب، راه الملك، راه كيما غريد وحده ما كتصفقش. الملك مسكين راه ما قال لهم والو، قال لهم هو كيفرح ملي كتجيه يعني داك الشيء اللي كيطلب الشعب بسيط بالنسبة لمحمد السادس، بسيط. وقالها مسكين وقالها وباش عجبني عاوتاني الملك والسلام معايا كاع هذه، بس سلام معايا كاع سهلة. هي فاش مشى عند السي عبد الرحمن اليوسفي، السي عبد الرحمن اليوسفي وحضر لي على راسو. كاين شي ملك يدير بحال هكا؟ بيني وبينكم، واش كاين شي ملك مغربي في المغرب، ملك في المغرب يجي عند وزير الاول ديال شحال هادي، قبل ما يكون عنده محمد السادس، يجي عنده الحسن الثاني الله يرحمه مسكين. الحسن الثاني جا زارو ملي كان دار عملية على راسو هذا، فهمتي؟ هنا جا زارو. علاش؟ لانه هذاك السيد راه الله يعمرها دار، ذاك الوزير الله يعمر ليه الدار. هو سيدي محمد ماشي غير جا وداير ليه سميه ديال الشارع في طنجه بسميت عبد الرحمن اليوسفي، لا، لانه هو قدوة ويستاهل، وذاك السيد هذاك ربي يحافظه. وعاد الملك كما كنقول لكم دائما الحمد لله سيدنا كيعرف شنو كيدير. شي ملي مشى عنده وعاد مشى عنده وعاد مشى عنده المرة الثانية، مرة ثانية مشى زارو جوج مرات وكيزورو. يعني راه هذاك السيد ها الطبيب الخاص ديالو. ها الملك وصى الطبيب الخاص ديالو. وعاد واحد القضية، والملك الله ينصرو وصى الطبيب الخاص ديالو باش يقابل السي عبد الرحمن اليوسفي. يعني هنا شوف اش عارف، راه حنا بلاد زوينين، حنا زوينين اللي كتشوف ملك قريب من الشعب ديالو، فهمتيني؟ قريب من الشعب يعني، وعاد وتايق فيك. تصور ملك تايق في الشعب، تايق فيه. هنا الشعب كامل كيموت على هذا السيد هذا اللي هو محمد السادس، كيموت عليه، كيحماق عليه. وكنطلبوا الشفاء لخويا عبد الرحمن، عبد الرحمن اليوسفي، كنطلبوا له الشفاء العاجل ان شاء الله الرحمن الرحيم. واقسم بالله ما كاينش شي ملك بحال محمد السادس باغي يدير الفتنة هنا في المغرب، يمشي عند البوليزاريو. وحتى الله ينعل ديك ذاك مصر، المصريين كيحبوا يجيو للمغرب. واش فراسك داك الاعلامي المصري اللي كيتمنى يجي يشد الطيارة ويبوس على اليد، زعما كان ماشي، لا، هذاك مواطن مصري وكيحب ذاك الوزراء بحال جيتي حدا وجهو باش يسلم على السيسي، غتولي انت بعدا راه على الوالدين. والله ما كتمرك بالله. خذوا تحية هنا، مرحبا في قناة السراغنه، شي تحية ولدي مع عادل و fuck you القروده نازل الاجا كاع، نموت عليكم. نازل الميرال البلاصة مع راكم عارفين عند لهم الدار شوية ال réseau كيكون قليل شوية ديال الله. عادل خويا راك منور بحال ديما، العز اختي منى انت راك منور وبحال دائما. جواد القداني، ادريس عمراني، عمر ضلي بحال ديلي، محمد رضا الليلي الصحفي اللي جراو عليه من القناة الاولى دبلومات. عاد كتجي واحد الصحفية واحد القردة كتبقى تقول لي انت كتسعى، وهو كيسعى على راسو، كتسعي في صح. انا شوف خويا ابو سحابه، خويا عبد الاله ابو سحابه راه داير معاه، شوف غير فهمتيني، حتى هي جريدة الكترونية وقناة الكترونيه، راه جريدة اخبارنا معروفة ديال عبد الاله ابو سحابه، راه داير معاه واحد جلسه هو السي محمد رضا الليلي، وغادي يكون ان شاء الله النقاش. سيدي محمد رضا الليلي هي هذه من المنبر، من هذا من ال live، كيقول لك راه حنا معاك، الفيسبوك كامل معاك، وكاع les fans ديال عادل الميلودي معاك، وكل شيء معاك. حتى حنا بغينا نعرفوا هادشي، لان هادشي هذا راه ماشي غير انت فيه، راه حتى حنا فيه، لان هذا الظلم ديال الاذاعة. انت علاش غادي انت واعر، انت خطير، انت بزاف على بزاف ديال اللي كاينين دابا، دول كيخربقوا. حتى واحد ما كاين، واحد بعدا بعد واحد خاينه بعدا كاين في التلفازه، ما عرفت السما يقول لك لا، واش هذا انسان، واش هذا ديال الاعلام؟ ما عنده حتى علاقة بالاعلام. خويا محمد رضا الليلي حنا معاك من عند خوك عادل الميلودي، ومن عند عبد الاله بوسحابه، ومن عند كاع les fans ديال الميلودي، كاع كيموتوا عليك كاع وكاع، وحنا كاع كنموتوا عليك، وديما كاين خويا حبيبي محمد رضا الليلي، احسن صحفي واحسن مذيع في العالم. هذاك ملي تشوفوا في الاذاعة خص الاذاعة تحترموه، ماشي تقول لي انت. وعاد من غشت ديال 2014 محيدين له الخلصة ديالو. علاش؟ راه السرقة هذه هي السرقة، على السرقة. وكتهضر الاخرى لا لا حنا ما بغينا السرقة تكون، هي السرقة كاينه في الاذاعة مباشره. علاش زعما هاد السي محمد رضا الليلي ماشي مغربي، ماشي مواطن؟ راه صحراوي، راه صحراوي، هذاك السيد صحراوي، راه الصحراء ديالنا، وهذاك السيد راه ديالنا. اذا حنا خصنا نكونوا اليد في اليد كلنا. محمد رضا الليلي، خويا محمد رضا، ان شاء الله غتاخذ الحق ديالك بكامله، اقسم بالله. شوف، حنا كاملين معاك، وحنا كاملين تا معاك، حتى حنا كنطلبوا سيدنا محمد السادس هو يشوف هذه القضية ديال سيدي محمد رضا. علاش بغينا نفهموا غير علاش، الا فهمنا علاش راه صافي سالت الحفله. ولكن انت ما داير والو، انت واعر، انت زوين، انت مقبول في الاذاعات، علاش الناس ما يبغيوكش؟ وحشومه عليهم اخويا محمد رضا الليلي، والله الا حشومه، ولكن راه ديما معاك. شوف، حنا اليد في اليد في اليد في اليد نوصل داكشي اللي بغيتي، كلشي ديال الله. نموتوا على محمد السادس مع خويا حمزة محب عادل الميلودي، المغرب كامل كيموت على محمد السادس. محمد السادس الملك العظيم الوحيد اللي قريب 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 بزاف للشعب ديالو، فهمتيني؟ هذا هو الواقع. وانا واحد من الشعب كنموت على محمد السادس وكنحماق على محمد السادس. بلا شي وحدين كيقولوا لي انت بغيتي وسام، لا انت بغيتي. شوف اخوتي، انا ما باغي حتى شي حاجه، انا اللي باغي هو المغرب يكون مزيان، لانني انا الحمد لله عايش مزيان وبغيت كل شيء يعيش مزيان. هذا هو الواقع. انا راه ما باغي لا وسام. انا كنقولها، شوف، اللي كيبغي وسام كيبقى يتضرب ويبقى يتهصلص وكيبقى يدير ويبقى يضرب هذا ويدير هذا ويمشي نصب وما نعرف شنو يدير باش يعني ياخذ وسام. ولكن الحمد لله انا عندي وسام ديال الشعب، عندي وسام ديال الجمهور، عندي وسام ديال les fans، الحمد لله. وعندي عندي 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 الملك اللي هو محمد السادس، انا عزيز عليا وبزاف. سنة الحفلة ما بغيت منه حتى شي حاجه، انا ما بغيت حتى شي حاجة منه، انا بغيت غير داكشي اللي بغى الشعب يلبي الطلب ديالو. الحمد لله كيلبي لهم الطلب ديالو واحد تلو الاخر، الحمد لله. شفشاون عبد النور ايدي، سلام محبوب الله خويا عادل، تحياتي، كلشي ديال الله يحفظك خويا محبوب الله. الا كان ممكن سمعنا شي حاجة على المباشر، وين راه في المباشر تمسيتو. سلام خويا عادل. بشرى مرام، اختي بشرى، كي دايرين الوليدات؟ كي دايرة العائله؟ كلشي ديال الله. راكي تما، راك عزيزه وغاليه اختي بشرى، الله يعمر لك الدار، العشرة قديمة اختي بشرى وصاحبة المدام وراجلها صاحبي وداكشي ديال الله. المهم راكي عزيزه وغاليه اختي بشرى مرام، وتهلاي غير بالوليدات، والله يخليهم ليك، والله يبعد عليك ولاد الحرام، والله يسهل عليك، والله يعطيك ما نويتي في راسك. راكي عزيزه وغاليه اختي بشرى، نموت عليك، الله يحفظك. ايوب ولد الحاج، نتمناو نشوفوك في مهرجان جوهره بالجديده. مهرجان جوهره بالجديده دز فيه هذه 3 سنين، وان شاء الله العام الجاي نكونوا فيه ان شاء الله. مرحبا، على الراس والعين، مرحبا، كلشي ديال الله. مراد اوف مراد راه سلمى، سلمى ها مرحبا اختي سلمى. محمد جهوج، اهلا خويا عادل، مرحبا، تحية من حدود المغرب والدويات صقر المغرب. خويا عادل، انت راجل وحنا خوت بلا حوت، موت vraiment حنا خوت بلا حوت، كلشي ديال الله. ça va راك شاشة بلا مناقشه، كلشي ديال الله. من ايطاليا، تبارك الله على خويا عادل وكلشي ديال الله. جيتي في الوقت اللي قلتي، الوقت اللي normal، لان خص سالي الماتش ديال المدريد، وما يمكنش انا ندير live والناس كتفرج مدريد، وانا بغيت الجمهور ديال المدريد يكون معنا معزز مكرم. راك ما تتسلم عليك المدام، حتى هي سميتها مراد جبرة، سميتها ايمان. وكاع اللي حنا في زعير، هذيك المدام عندي زعريه والمدام تاع عندك زعريه خويا مراد الجبراوي، وسلم عليها. والسميه ديال الايمان، السمية العزيزة ديال الايمان، وسلم على المدام وقول لها كلشي ديال الله. الله يحفظك ليا خويا مراد. شرف قنيطره، هذا شنو قال؟ كنا معك عادي، الله يحفظك خويا مرضالي. خويا عادل، انت راجل وحنا خوت بلا حد. عز خويا صاحب المغرب. سعيد بن داويه، خويا عادل عداويه، مرحبا، ولا دربنا ناس دار الامان من الكبار، كلشي ديال الله. يا عادل، انا مغربي مهاجر بفرنسا. عاود على المغربي مهاجر بفرنسا، عاود كتب لي باش نشوف، الله يحفظك، كلنا معك عادل. عمر اللي هنا، بلاتي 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 بلاتي، انت معلم، انت قلتي الكلام، واحد الكلام هذا تا هو معلم. اذا مشي هذا، الله يحفظو. نبيل نور، خويا عادل من برشلونه، مرحبا. لاس خويا عادل، راك في قصي العديان ترى راسي انا رانا فاقسم بالمباشر عاوتاني، فهمتي؟ ما كنعطي لهم القاصح، كنعطيهم كنبهدلهم تبهديلان تبهديلان. راه فهمتي، راه déjà بهدلت شي وحدين، انت راه خرجت لهم المراره الكحله ديالهم، الكحله المرارة الكحله تفقسوا، فهمتيني؟ كيسحبوا هما كيسحب لهم انا غيطلع لي الدم. بالعكس، خوكم عادل غادي وكيزيان وكيغلاض وكيزيان وداك الشيء ديال الله، ما مسوقش للعالم. فرفاره فينا هو؟ فرفاره فوق. فوق معلم. نعيطوا ليه. عيط لي باش عاد شوف، خلي كلشي ديال الله. عاش الملك سيمو باهيجي، مرحبا بروكسل. عاش محمد السادس، ديما محمد السادس خويا. كاين شي جديد؟ شوف الجديد ديما كاين. انوار دي جي الميلودي معلم لاز خويا انوار دي جي الميلودي. اللي كاينه واحد القناة جديدة اللي سميتها الجديد تي في، جديد تي في، يلا غتبدا ان شاء الله، وقيله اليوم ولا غدا، المهم راه قريبه تبدا ان شاء الله الرحمن الرحيم وتفتح الخطوط ديالها. واول واحد دارت مع الاستجواب هو عادل الميلودي، الحمد لله هذوك الناس ثقوا بيا. الجديد تي في غادي يكون كاين معزز مكرم، فهمتيني؟ ان شاء الله بغينا يكون تا هو بحال شوف تي في. شوف تي في تا هو راه الحمد لله غادي مزيان. شوف تي في من دوك لان فيه الطاقم ديال شوف تي في، الطاقم ديالو الله يعمرها دار، طاقم مزيان وكيقلب وديما كيقلب على الجديد باش يعجب. ثاني شوف تي في واحد الطاقم فيه ما كيجلسوش، وعاجبيني مزيان في هذه الايام في ديك الرئيسة ديال المجلس البلدي ديال بن سليمان، عاجبيني مزيان لان داك السيدة ما غتنصب على عباد الله. لا قالوا لي راه عايروني داروا، راه شوف ما يمكنش شي واحد يعايرك على الاخت، ما واحد ما يقدر يعايرك لانك انت قلتي شي حاجة ماشي هي هذيك، وحتى الا عايروك راك انت درتي علاش. وما تبقاش تكذبي على عباد الله تقول لي لا انا بغيت نحبس السرقة. السرقة كنتي تحبسي نحبسوها الاولين اللي كانوا عندك من هذه، انا ابا عن جد، يعني السرقة راه بوك كان رئيس المجلس البلدي وعمك كان رئيس المجلس البلدي يعني هادشي راه normal. شوف الانسان الا شي كيغوض راه كيغوض كاع على حقه، راه ما علاش غادي يعايروك؟ علاش كاين عينتي مسلمة كاملة فيها غير انت اللي رئيسه المجلس البلدي اللي غادي يجيو هاد الناس وغادي يعايروك، وخلاو داكشي كامل وما غيعايروك، ما غتشري على هاد عباد الله انتيا. اذا حرام عليك، ديري عقلك، الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك، ديري عقلك، كلشي ديال الله. واحد القضية عاوتاني من عند خونا حبيبنا رضوان schizophrène. رضوان schizophrène قال لك اسيدي الياس العماري داعيه. علاش غيدعيه؟ علاش غيدعيه؟ السيد كيهضر، عرفتي؟ محمد السادس عطينا حرية ديال التعبير، نعبروا كما نشاء. علاش عايرو؟ قال لي جبد لي عائلته، ما جبد لي حتى شي حاجة. هضروا، هذاك انسان ولد الشعب كيهضر على الحق، هذا هو الواقع. ما قال حتى شي حاجة وما عارف حتى شي حاجة وما قال لي حتى شي حاجة، ما يعني ما عندوش الحق باش ينوض يدعيه ولا يديكلاري به ولا يقول لهذاك السيد ولا ان normal. خويا رضوان، خويا رضوان انت راك خويا ونموت عليك وعزيز عليا. رضوان schizophrène قالوا عليك حمار، قالوا عليك اللي قالوا شغلهم هذاك، يقولوا اللي بغا. المهم انت راك غادي في خطى ثابتة، بقى غادي، انت انسان كتوصل الهضرة لولاد الشعب، وراه كاين ولاد الشعب كيبغيوك وكاين شي واحد راه شوف بحالي بحال انا راه عندي اللي كيكروني وعندي اللي كيبغيني، ما عنديش مشكل، فهمتيني؟ غير هو بقى غادي داكشي داك وما تسوق لا الياس عماري ولا الحريري ولا حتى واحد، انت ما تعقل على حتى شي واحد، انت اللي قال لك راسك ديرو، ولكن ديما هضر بلسان الشعب، فهمتيني؟ لاني انا.